زين ليش كنت بسوي يعني بغيت ادعم؟ لاني نسيت اقرا دعاء الركوب. الا دعاء الركوب، لا حد يزعل. الله أكبر، اللهم قوي إيمانك. هاي أشهر كلمة عند البنات، خطبوني وما قبلت. والمثل اليوم يقول صح لها رجال قالت أعور ما أريده. #أمهات السحورة. وما زي النساء هذا؟ أمخنث أنت؟ جرحني من تغيب يا عمري تجرح، يا عمري تجرح. تدري انت من تعود حلالي افرح، حلالي افرح ما. مو ضد فكرة الشرب ولا أنا شيختي، بس إذا شربت فاشرب بأدب. ماكو داعي أنت تشرب وتأذي العالم، يا تشرب ببيتك يا تشرب بنص جماعتك. احنا شرابك عرق، وين نروح؟ وريد من وين تريده؟ وشربوا عدل، مو تشرب حتى تتطاطح، مو تشرب حتى تخلي العالم يضحكون عليك. اشرب شيء، كل شيء بالمعقول هو حلو، كل شيء يزيد عن حده ينقلب ضده. احب العرق، ايش اشرب؟ اموت على العرق، اشرب عرق، اشرب عرق، انت اشرب عرق، تشرب عرق. ولكم سلام عليكم، جمعة مباركة. عود هسه اني رايح الى الخيران، الى الشاليهات، اروح اريد ان اباوع ربيعاتي واقعد معهم وتونس. يعني بشرفكم هذا مو مطي؟ بالله العلي العظيم. يعني هسه هذا حد، مع احترامي للمطي بالمناسبة، ترى انا بالمناسبة انا مخلي يمي لان كلش احترمه. السلام عليكم، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رسالة موجهة إلى معالي وزير التربية والتعليم محمد إقبال. المدارس باظت يا جدعان. بحيث المدير إلى نسبة من الموضوع يلفون حشيشة، هذا الشخص يشوفوه دا يدخن أو هاي دا تدخن، يا بس تشربون حشيشة حبب، ممكن تريد تجرب حبب. وهذول المتهسترون والمتكعبون ما عندهم لا رفاهية ولا شخصية، ذولا شغلتهم فيطي. ايش فيهم قاعد يسبون البنات؟ والله ايش بلاك انت تسبين وتقولين ذا ولد ولا بنت؟ ايش فيهم الشباب يغارون منه؟ والله ما ادري ايش فيهم، شو السالفه؟ تعرف المطرب سعد الحلي؟ ما سمعت فيه والله، ان شاء الله تسمع. وحديدي بعد يا بكره وش تركيني. نصيحة من عبد مسلم، والله انا اعتبر نفسي مسلم، نصيحة من عبد مسلم، روح البس لك هسه دشداشه مخططة، هاي الازرق والابيض، والزم لك صونده ورش حديقتك، والله اشرف الك وإنه هم تساهم بنظافة البيئة، وهم حديقتك تطلع بشكل اخضر حلو. واذا ما عندك صونده، انا شخصيا اذا تريد اجيب لك جدر كبير وترسه مي، بس الطاسه من بيتك. جون عليك انت عيون تشافي المبتلي، اويلي يا ويلي يا ويلي. طيني بعد واحد، طيني شوف هذا بعد واحد. يلا كل كلها، كل الرجال مات، كل الرجال مات، ومخزنين قات، ومخزنين. اصفى منها، يعني شنو بدي تسوي؟ انا اقول لك شو تسوي؟ تكمش روحك. غربة واللي ما يعرفون، تعالوا ارحم عيوني عليك شد عيوني، دقات قلب كل ليل على بابك يودوني، انا ما في اتحمل. شرفكم شايفين هيجي، يعني هسه احنا اليوم نهاية السنة وما نريد نقول هذا المطي، بس يعني والله مرات. sub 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 subscribe يا غليم.